السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة والطالبات، مرحبا بكم في نوفيل فيديو اللي فيها إن شاء الله غادي نبداو النوفو موديول اللي هو لو مانجمنت جينيرال 2. مي قبل ما نبداو كنبغي نشكركم على التفاعل ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم، وكنوعدكم ان شاء الله باننا غادي نخدموا مزيان وغادي نطوروا من المحتوى ديالنا باش تكونوا نتوما بيان ساتيسفي وتكونوا ميتريزي وتميتريزيو كاع لي موديول ديالكم وتحلوا كاع المشاكل اللي عندكم. الو نبداو على بركه الله في لا فيديو ديالنا. Donc, introduction. Le management général 2 est une suite de ce qu'on a étudié dans le management général 1. يعني أن المانجمنت جينيرال 2 هو واحد الموديول اللي كيشكل تتم داكشي اللي قريناه في لو بروميير سيمستر. تري بيان. الوغ فهاد عقدتو في لو بروميير سيمستر اش قرينا ملي يلاه عرفنا بلي عندنا واحد الموديول سميتو لو مانجمنت. و دونك اول حاجه كنعرفوها اولا كنبغيو نعرفوها على النوفو موديول، كنعرفو شنو هما لي ديفينيسيون ديالو، شنو هما لي كونسيبت اللي كاين الكونتوني بار سو موديول، وشنو هما كاع لي زاكس اللي فيه. تري بيان. دونك الا قرينا لي ديفينيسيون ديال المانجمنت، تعرفنا على لي زاكتور ديال المانجمنت سيتادير لي زورغانيزاسيون، تعرفنا في هاد لي زورغانيزاسيون تعرفنا على لي ستركتور ديالهم، على لي زورغان ديالهم، تعرفنا على لونفيرونمون، تعرفنا على بزاف ديال الحوايج، تعرفنا على لو ميتيي ديال المانجمنت، تعرفنا على بزاف ديال الحوايج. الوغ في هاد لا سويت ديال المانجمنت جينيرال اولا المانجمنت جينيرال 2 غادي نقراو ان شاء الله واحد، غادي نحاولوا نكملوا داكشي اللي بديناه، وغادي نتعرفوا على حوايج جداد. تري بيان. دونك غادي نتعرفوا على حوايج جداد في المانجمنت نيت وغادي نزيدوا نقويو دوك المعارف اللي اكتسبناهم على هذا المانجمنت. تري بيان. Dans ce dernier, nous avons traité un ensemble de connaissances et d'informations en ce qui est relatif au management, délimitation, concept, définition, entreprise, environnement, structure organisationnelle et ainsi de suite. Alors, كما قلت لكم في المانجمنت جينيرال 1 اللي قريناه في لو سيمستر 1، فاش هذا تعرفنا فيه على مجموعه من المعلومات، قرينا على لي ديفينيسيون ديال المانجمنت، قرينا على لونتربريز، على المقاولات، قرينا على لونفيرونمون، قرينا على لي ستركتور ديال لونتربريز، ستركتور اورغانيزاسيونيل، شفنا بزاف ديال الانواع، بزاف ديال لي ستركتور، وشفنا بزاف ديال المعلومات اخرين. alors dans ce module on va terminer ce que nous avons commencé. donc غادي نكملوا داكشي اللي بديناه على المانجمنت. On va voir des nouveaux axes, يعني غادي نقراو محاور جديدة، des nouvelles informations. On va suivre l'évolution et l'histoire du management à travers plusieurs écoles, l'école classique, école des relations humaines, etc. donc في هذا الموديول ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا داكشي اللي بديناه على المانجمنت، نكملوا لي زاكس ديالنا، غادي نتعرفوا على المعلومات جديده، معارف جديده، غادي نحاولوا نتبعوا التطور ديال المانجمنت او كور دو طون، غادي نحاولوا نتبعوا هذه القصه ديال المانجمنت. دونك كيفاش بدات وكيفاش وقع هذا لو شونجمون في او كور دو طون. تري بيان. ومن بين لي زاكس اللي غادي نقراو ليكول ديال لي زيكول دو بونسي دو مانجمنت، غادي نقراو على ليكول كلاسيك، ليكول دي ريلاسيون هيومين اكسيتيرا. D'ailleurs, dans son module, l'étudiant ou bien l'étudiante a un rendez-vous avec le processus managérial ainsi avec les divers styles de management. Alors, إضافة إلى ذلك طالب عنده واحد الموعد في هذا الموديول، عنده واحد الموعد مع البروسيسوس ماناجيريال، يعني غادي يزيد يتعمق في لو بروسيسوس ديال المانجمنت، حيت كاين اللي كيقرا في لو بروميير سيمستر، يعني كيتعرف عليه كذا، ولكن l'approfondissement او لي ديتاي ديالو و ليكسبليكاسيون الافيكاس ديالو كتكون في لو دوزيام سيمستر. تري بيان. دونك الوغ في لو دوزيام سيمستر غادي نتعرفوا على لو بروسيس ديال لا جيستيون ديال المانجمنت. دونك لي 4 بروسيس اللي عندنا هما بلانيفيي، اورغانيزي، ديريجي، كونترولي. غادي نحاولوا نعطيو غادي نحاولوا نعطيوهم واحد التبسيط مهما امكن باش اننا نعرفوا كيفاش كيخدموا هاد لي 4 éléments du processus. Très bien. Et on va aussi étudier les divers styles de management. Très bien.
Alors, les axes destinés aux étudiants dans ce module sont les axes اللي عندنا في هذا الموديول هما le premier axe on a les fondements du management يعني شنو هما الاشياء اللي كيتاسس عليهم لو مانجمنت يعني لي ديفينيسيون ديالو لي كونسيبت اللي كيرافقوه شنو هما الاشياء اللي كيتاسس عليهم لو مانجمنت تري بيان دوزيامون غادي نقراو على la pensée classique pardon كاين واحد لا فوت تما la pensée classique du management. Troisièmement, il y a la pensée classique, il y a les premiers auteurs l'expo et le management اشقالوا لي donc ملي كنهضروا على الكلاسيك يعني كنهضروا على ال 18e siècle 19e siècle مازال ما كنهضروش على l'époque moderne. Très bien. Troisièmement, on va étudier aussi la pensée moderne du management. Alors, من بعد la pensée classique كتجي la pensée moderne ديال المانجمنت غادي نشوفوا اش قالوا عليه لي زوتور مودرن شنو هما لي دوكترين اللي خداو فيه شنو هما لي برينسيبال زيدي لي برينسيبال بروسيسوس لي برينسيبال لوبجيكتيف اللي قالوا اولا اللي عطاوهم المانجمنت. Très bien. Et après, on va étudier un peu les différentes thèses managériales. Il y a les thèses managériales. Donc, cinquièmement, on va étudier les styles de management. غادي نقراو على les styles ديال المانجمنت شنو هما مختلف انواع ديال التدبير او les divers styles du management حيت كما كتعرفوا le management c'est un domaine c'est un discipline qui est très vaste يعني شي حاجه اللي واسعه بزاف واحد لا سيونس اللي كبيره دونك ملي كبيره فهي غادي تميز بواحد لا فاريتي بواحد لا ديفيرسيتي دي ستيل لا ديفيرسيتي ديال لي كوموندمون فيها وهذا الشيء كلشي ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نعالجوه نتريتيوه ايتاب باغ ايتاب. دونك سيزيامون اي فينالمون غادي نحاولوا نشوفوا لو ميتيي ديال الماناجر. الوغ الميتي غادي نقراو على الميتي ديال الماناجير غادي نعرفوا اولا شنو هو لو ماناجير اش كيدير هذا الماناجير شنو هو لو رول ديالو اوطون كو ان اورغان او بيان ان اكتور دو لونتربريز شنو هما لي كاليتي اللي خصهم يكونوا فيه دونك الكاليتي كي دوا سو ماناجير les retenues يعني اللي يكونوا فيه les qualités ديالو مثلا le manager خصو يكون charismatique خصو يكون pédagogue خصو يكون authentique خصو يكون loyal خصو يكون fiable خصو assumer la responsabilité ديالو هما بزاف خصو يكون veille à l'épanouissement de ses collaborateurs. On a un ensemble une infinité de qualités une infinité des caractères que le manager doit avoir très bien pour avoir un bon processus de management, une bonne motivation, une bonne collaboration entre les employés et entre le personnel de l'entreprise. Très bien. وغادي نشوفوا كذلك ايضا لي ميسيون اللي كيدير يعني شنو هما لي ميسيون اللي كيدير لي رول ديالو شنو هما لي ديفير choses que cette personne pratique. Très bien. Donc فهنا غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو. كنضرب لكم موعد ان شاء الله في لا فيديو الجايه اللي فيها غادي نحاولوا نتريتيو كاع هاد لي زاكس اللي قلنا اكس باغ اكس ايتاب باغ ايتاب تنكونوا ان شاء الله هذا قرينا كاع الموديول ديالنا قرينا كاع لي زاكس ديالو باش نكونوا بيان ميتريزي هذا الموديول كار لو مانجمنت راه سي با ان موديول كي فاسيل ا ابروندر لا هو واحد الموديول او لا بلوتو اون سيونس qui est très vaste واحد سيونس اللي كثيره بزاف اللي très complexe اللي واحد لا سيونس اللي كومبلكس بزاف يعني معقده ومتشعبه وشي حاجه اللي ديما كاينه في واحد ليفوليوشن تري بيان شي حاجه راه كنعانيو من واحد الصعوبه من اننا نقراو او نتبعوا نسويفيو ليفوليوشن ديال شي حاجه اللي ماشي ستابل اللي ماشي ستاغن دونك le management راه c'est une science qui est dynamique يعني se caractérise par une dynamique il est difficile au niveau du suivi يعني ما نقدروش نتبعوها هكا d'une manière facile mais on va s'appuyer sur un ensemble كما قلت لكم باش نقراوها خصنا نسابيو خصنا نعتمدوا على مجموعه من المعارف مجموعه من لي كونيسونس مجموعه من لي زوتي باش اننا نوصلوا للفهم الصحيح لهاد السيونس وكيفاش كتخدم. الوغ فهنا غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا
نضرب لكم موعد في المره الجايه ان شاء الله، اللي كما قلت لكم غادي نتريتيو فيه كاع لي زاكس ديال الموديول ديالنا، غادي نشوفوهم بواحد بواحد، غادي نشوفوا لي سيغنيفيكاسيون ديالهم، وغادي نشوفوا tout ce qui est relatif au management, tout ce qui est relatif tout ce qui est relatif au style de management. Alors à bientôt, Inch'Allah. Salam alaikum.